سفر المحظون. السفر بالمحظون. نصت المادة 69 من القانون الأسرة الجزائري بأن السفر بالمحظون بقصد الإقامة يرجع للقاضي حسب مصلحة المحظون. إذا أراد الشخص الموكل له حق الحضانة أن يستوطن في بلد أجنبي، رجع الأمر للقاضي في إثبات الحضانة له أو إسقاطها عنه مع مراعاة مصلحة المحظون. أما المادة 70 من نفس القانون فقد قضت بسقوط الحضانة عن الحاضنة الجدة أو الخالة التي تسكن مع أم المحظون المتزوجة بأجنبي. تسقط حضانة الجدة أو الخالة إذا سكنت بمحظونها مع أم المحظون المتزوجة بغير قريب محرم. وقضت المادة 71 بأن الحضانة حق متجدد يعود بزوال أسباب سقوطه، إلا إذا كان سبب سقوط الحضانة اختياريا وفق ما يلي. يعود الحق في الحضانة إذا زال سبب سقوطه غير الاختياري، يعني أن الأم كانت مجبرة أنها تتنازل عن الحضانة لظرف من الظروف، فات عليها، خارج عن قوتها، وزال ذلك السبب، هنا عندها الحق أنها تسترجع الحضانة. ونصت المادة 72 على وجوب توفير مسكن حضانة للحاضن من الأب حالة الطلاق. إذن يجب على الأب أن يوفر لممارسة الحضانة سكنا ملائما للحاضنة، وإن تعثر ذلك فعليه دفع بدل الإيجار، وتبقى الحاضنة في بيت الزوجية حتى تنفيذ الأب للحكم القضائي المتعلق بالسكن. إذن هذا النص أوجب على الأب توفير مسكن للحضانة، ولا تجبر الحاضنة على الإقامة مع المحظونين مع أهله، ليش تجبرها؟ ويمكن للأب أن يدفع للحاضنة بدل إيجار مسكن، كما أتاح النص للحاضنة البقاء في مسكن الزوجية حتى يتم توفير مسكن للحضانة المناسب، أو يدفع لها الأب بدل الإيجار المقرر لمسكن الحضانة.